محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين شاء الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه مع الكمالان وتقابل الملاءان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم العيد لله عليكم فيه رعاية الإحسان ورجاؤنا إلى الدرجات والعفو والغفران. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم الفطر باع بهم ملائكة فقال يا ملائكتي ما جزاء أزر وفى عمله قالوا ربنا جزاؤه أن يوفى أزر قال ملائكتي عبيدي وملائكة وردت عليهم ثم خرجوا يغجون إلى الدعاء. فإجتي وجلالي وكرامي وعلوي وارتقائي ومكاني لا أجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنة قالوا فيرجعون مغفر الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. هذا الذين ذكر في ذلك يوم كان فضله وأما أحكامه من صدقة الفطر والصلاة والخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبله. نعم بقية المسائل ونذكرهم الآن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه ستة من شوال كصيام الدهر. الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أضعاف الخطبة يكسر التكبيرات في الخطبة العيدين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.